ب 2014 أول ما خطفونا داعش من شنغال أنا وعائلتي كلها. أخذونا، فرقوا رجال لوحدهم أول شيء ونساء وأطفال لوحدهم، وكيف صاروا يبيعوا ويتاجروا في النساء والأطفال والأولاد اللي من 10 سنوات إلى 14 سنة وهيك. بعدين أنا أخذوني فرقوني عن أهلي وأخذوني إلى أنبار في العراق، وبعدين أخذوني إلى موصل كمان، ومن موصل رجعوني إلى رقة. ضليت فترة من رقة كمان إلى ميادين، بعدين بوكمال، هجين، إلى آخر نقطة هي باغوز. ضليت في الباغوز هذه الفترة كلها. بدي أرجع لشنغال، أكيد بدي أرجع لأهلي، ولكن كانوا زرعوا فينا خوف إن إذا هلا رجعنا لأهالينا ورجعنا لليزيديين المجتمع اليزيدي ما راح يقبلونا، والأهالي ما راح يقبلونا وراح يقتلونا وهيك. بعد هذه الفترة من باغوز طلعت لمخيم الهول. من مخيم الهول رحت لقسم المهاجرات في المخيم الهول. ضليت قرابة حأدخل في 4 سنوات في قسم المهاجرات. وكمان هناك أنا كنت بين خوفين، خوف إذا عوائل داعش عرفونا شو راح يكون ردة فعل معي أنا شنغالية يزيدية، وبنفس الوقت إذا قوات سوريا الديمقراطية عرفونا شو راح يكون تعاملهم معنا. فكنت أنا بين خوفين، إنه سمعنا إنه إذا مسكونا ممكن يقتلونا، ممكن يسجنونا، والمجتمع اليزيدي ما راح يقبلنا. ضليت هذه الفترة كلها بمخيم كمان. بعدين في الحملة الإنسانية اللي فعلتها قوات حماية المرأة يفاجا وقسدي إلى قسم المهاجرات، أنا حرروني. الشيء اللي كنت بسمعه كان بس خوف وزرعوا فينا. أنا كتير فرحت من حرروني، وكان تعامل معايا كمان غير شيء من وحدة حماية المرأة يفاجا، كان تعاملهم كتير جيد. ومن حكيت مع أهلي كمان، أهلي كمان فرحوا كتير فيني. أنا ما توقعت هذا الشيء، فأنا كتير بشكر وحدة حماية المرأة يفاجا، وبشكر اليزيديين، وبشكر أهلي على استقبالهم الجيد. وأنا كتير فرحانة من رجعت لشنغال مرة ثانية. بعد حأدخل في 9 سنوات ما كنت أتوقع أرجع لشنغال. أنا ما توقعت الأهل والأقارب والأصدقاء كلهم يجوا، وأمي جت من ألمانيا وعماتي. أنا كتير فرحت من أهلي استقبلوني هذا استقبال، وأهل شنغال، كانت استقبال غير الشكل، غير ما أتوقعه أنا. هر ایزدیا کی حال ام گلک به کیف خوشت بد. هر زارو کی مهات، هر جنا کا هات، هر ظلام کی هات، و امالاوی آبا هجی اخسیره ما خلاص کرد. هجی تحول بر ایزدیا دا دیتی، هجی سر راستیش ایزدیاتی رب کا. ام سر کتنش میرد خوازن دیم وکم ملت ایزدی وکم جنید ایزدی. ام سر کتنش وان جنید یا پشیرد خوازن. روزانه قیتو دایکت مش کم پاهوله خلاص کنو زارو که ماش شنغاله سلافه مش شروانی یا پشه و قصده و مالای زیاره کنن چاوا قیچن ما روز خلاص کنش دستیوان کافره. ام سپاسیا وانت کن وکا خلک شنغال.